عندي لك تحدي. ايه. هاي ايش قد الرقم؟ 188. 188. بخط واحد اريدك تسويها 200، تقدر؟ 200. ايه. خط واحد. بخط واحد. سوي لك شخطه واحدة و200. يعني ايه ولك 200 كرون. ايه شخط، اي شخط. ايه ولك 200 كرون من عندي. الفيديو دقيقة قبل لا يخلص. يلا 1 2. قلت خط واحد يعني خط واحد تصير 200. لا هاي سويت صار ايش قد؟ 288. اريد بس 200. انت قصدك مش 200. اي لا بس 200 حبيبي. تقدر؟ يلا تقدر لا ما تقدر؟ بس حياتي. ها؟